جماعة صباح الفل. أنا اسمي عيسى، صاحب مركز غطس في شرم الشيخ ومدرب غطس بقالي 30 سنة في شرم الشيخ، وعندي مركب غطس في شرم الشيخ. تمام. أنا هنا دلوقتي على سقالة لاند مارك اللي هي الشهيرة بسقالة ترافكو. أنا عايز أتكلم على الظلم والقمع والذل والمهانة اللي احنا بنشوفها كل يوم على السقالة. طبعا من شهر 12 25 وجهاز مستقبل مصر اللي هو التابع للقوات المسلحه او الجيش، تمام، خدوا السقاله، وطبعا في ظلم رهيب على السقاله. تمام. في انهيار رهيب لقطاع السياحه، في انهيار رهيب لمجال الغطس في شرم الشيخ. هو ما فيهوش انهيار، هو انهار اوريدي. اوكي، هو ايه اللي انا بقوله ده؟ انا بقول كده. تمام. المفروض ان انا اقول لك على حاجه بسيطه جدا. كنا الاول بنطلع الطلعه ب 700 جنيه للمركب، دلوقتي الطلعه بقت ب 3000 جنيه لو معاك 10 انفار، لو معاك 20 نفر، لو معاك 20 واحد احنا بنتكلم في طلعه ب 5000 جنيه. لو زاد عن 20 واحد بتزود 250 جنيه على كل واحد. تمام. طيب الاهم من ده كله ايه؟ هو الاهم من ده كله المفروض انا بدفع شمندوره 8000 جنيه في الشهر. المفروض ال 8000 جنيه الشهر اللي انا بدفعها ديت زي ما انت شايف المراكب راكنه على الشمندوره. المفروض ان الشمندوره ديت بتديني خدمه، يعني انت بتديني، بدفع 8000 جنيه مقابل انك تديني خدمه. ايه هي الخدمه المفروض اللي حضرتك بتديهاني؟ الخدمه اللي بتديهاني انك تخليني اخد جاز على السقاله بتاعت ترافكو، وتخليني اخد ميه، اخد جاز واخد ميه. تمام. دلوقتي طبعا شايفين ان مفيش حد بيتكلم ومفيش كبير للمكان، فطبعا الدنيا مش تمام خالص. اوكي، يعني مش تمام. دلوقتي عشان حضرتك تاخد جاز لازم تدفع 1000 جنيه، عشان تخش تدخل ميه على المركب لازم تدفع 1000 جنيه. الموضه الجديده اللي حصلت معايا امبارح ان انا عايز ادخل معدات غطس بتاعتي وتنكات لاسطوانات الغطس بتاعتي على المركب بتاعي، قال لك لازم ادفع 1000 جنيه. ادفع 1000 جنيه ليه؟ ادفع 1000 جنيه ليه؟ كل حاجه اعملها لازم ادفع 1000 جنيه ليه؟ ليه يا جماعه؟ ليه؟ ايه الظلم اللي موجود دوت؟ 1000 جنيه لكل حاجه. 1000 جنيه عشان تاخد جاز، 1000 جنيه عشان تاخد ميه، 1000 جنيه عشان تحط عده واسطوانات او تنكات على المركب. حتى دفتر المركب اللي المفروض اخش احطه على المسطحات عشان اخش بالمركب بس لازم تدفع 1000 جنيه. لا حد تعب ولا اي حاجه، لازم تخش تدفع 1000 جنيه. تمام. انا عايز اوصل لدكتور بهاء الغنام، رئيس مكتب جهاز مستقبل مصر. تمام. احنا في انهيار غير طبيعي. تمام. انا عايز اعرف، دايما زي ما احنا بنقول الكبير لكبير، بس للاسف في اسلوب غير ادمي وغير محترم بالمره موجود على السقاله من قبل العساكر اللي موجوده بتاعه الجيش، اللي هو من تفتيش للاجانب 24 ساعه ماسكين السجاير بيكلموا الاجانب طبعا، والسيجاره في بقه وكوبايه الشاي او كوبايه القهوه في ايده، بيكلم الناس بقله احترام وقله، مش عايز اقول قله ادب، بقله احترام. يا جماعه احنا شغالين في سياحه، انا بقالي 30 سنه على سقاله ترافكو ما حصلش الكلام دوت. تمام. 30 سنه في حاجه اسمها احترام للاجنبي؟ مفيش احترام. للاسف الناس اللي موجوده على سقاله ترافكو شايفيننا شويه فلوس. يا جماعه احنا مش شويه فلوس، صدقني احنا مش شويه فلوس. انا بدفع ضرايب عامه، بدفع ضرايب مبيعات ال 14%، بدفع ضريبه المهلك، بدفع كل حاجه للحكومه. مقابل بدفع كل حاجه للحكومه، جه دلوقتي جهاز مستقبل مصر اللي هو شايفنا كل حاجه فلوس. يا جماعه بعد اذنكم انا عايز اوصل لرئيس مكتب جهاز مستقبل مصر، لان اللي بيحصل على سقالة ترافكو ده مهزله. الجيش ما يعملناش ان احنا عساكر، احنا مش عساكر. انا راجل مدني، الجيش ما يعملنيش ان انا عسكري، انا راجل مدني. والناس اللي موجوده على السقاله كلها ناس مدنيين مش عساكر. يا ريت المعامله تبقى احسن من كده، ويا ريت نوصل لحل، لان انا مش هعديها على خير. وعايز الكلام ده يوصل للملأ، يوصل لرئيس الجمهوريه، يوصل لاي حد، لان فعلا الموضوع زاد عن حده. ومش هو ده صناعة الغطس انهارت من بعد ما الناس مسكت سقالة ترافكو. السلام عليكم. وصل صوتك.